ثم ما بين الفوائد اللي غادي تلاحظوا مع هذا الخل هذا، وهو انه غينقص من الحده ديال الشخير. الناس اللي كيشخروا بالليل مفيد لهم. المراه الا كانت كتشوف الراجل ديالها محنها بقوه الشخير في الليل، هذه فرصه ديال انه ياخذ هذا النوع ديال الخل. علاش؟ لانه غني بالبوتاسيوم. هذاك البوتاسيوم كيحاول يساهم في ازاله المخاط اللي كاين على المستوى ديال النيف، والمخاط اللي كاين على المستوى ديال دوك لا كونجيستيون، ولا داك الثقل اللي كان جات النيف واللي كان جات كاع القصبه الهوائيه، كيحاول يخففها، وكيولي هذاك الشخير كيبدا ينقص ينقص ينقص. وكيفاش يمكن له ياخذ الانسان؟ ياخذ معلقه ديال سميتو ديال هاد ديال الخل مع معلقه ديال الماء بارد، ويخلطهم ويشربهم نص ساعه قبل ما ينعس يوميا. واحد سميتو حتى يحس براسو بانه هذاك الشيء اللي فيه بدا كيمشي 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 كيمشي، ولما يتخلص منه غتلقى بان النسبه ديال الشخير بدات كتنقص بواحد الشكل عجيب وعجيب جدا. اذا سميتو اولا كينقي لي النيف ديالي، كينقي لي ما بين النيف والقصبه الهوائيه، وكينقي الطريق ديال القصبه الهوائيه، وكيحاول يخفف كذلك على الريه. هذاك الشيء اللي كيكون كما كيقول داك الاحتقان اللي كيكون على المستوى ديال الريه. ولما كيتحيد الريه ديالي كتحيد منها هذوك المخاط اللي كان السبب ديالو الحليب اللي كناكلوه بطريقه غير معقوله، والخبزيات اللي كناكلوها بطريقه غير معقوله، اللي كتعطينا بواحد الشكل كبير وكبير جدا هذوك لي كلير، او داك المخاط، او داك باش نبسطوها للناس اللي داير بحال الخنونه في الوقيته اللي الانسان كيكحب وكتخرج له داك المخاط من الصدر ديالو، او اللي كيخرج له داك السوائل من النيف ديالو. هذوك كلهم السبب ديالهم والاصل ديالهم الكم الغير معقول ديال الخبز اللي كناكلوه في الحياه اليوميه ديالنا. وبالتالي لما كيكون الانسان كياكل بعشوائيه الخبز وكياكل بعشوائيه الحليب والمشتقات ديالو، اوتوماتيكمون النتيجه غيكون عنده واحد الكم ديال المخاط على المستوى ديال الذات ديالو كبير وكبير جدا. فكل ما تخلصنا منه كل ما غيحس الانسان بواحد الراحه، واحد الاريحيه على المستوى ديال الجهاز التنفسي، وكذلك على المستوى ديال القصبات المؤديه من الجهاز التنفسي الى غايه الانف، وكذلك حتى من